بول سايد؟ مش تقول يا بس. لا بس عايز زوم جامد، عايز زوم جامد، زوم على بقى. يلا اللي يتفرج يسمع. دايما ما جيتوليش ليه هو بيمشي زنبلك ولا بمشيش؟ ما كانش اللي يمشي قصدي بقى كده. انت اديته هو انا كمان؟ لا عايز ايه تعمل ايه يا باسم؟ بس خلاص كده ميه. ما بس هتعمل ايه؟ لحظات العذاب والالم. خليه يمشي، سيبه خليه يمشي كده. ذنب مش هيمشي كده اهو زنبلك. بص بس فرد رجله ازاي يا باسم؟ بص بص فرد رجله ازاي؟ ده لسه في جوه. ايوه ده فر، ده عايز يعيش ويتعايش يا ابني. هم قالك بينط. ده صحي، ده صحي، ده وقف رجع تاني. يا لهوي لا ما انا رجلي اهو. ده عينك. بص سيبه يا باسم، سيبه يا باسم. ده خلاص يعني رجع تاني. ده وقف تاني. لا لا على فكره لسه باين، لسه ده ايه الفر بتاع